Salut chers élèves, donc cette vidéo مهم ليكم بزاف. ساليت لي سين كاملين ديال اونتيغون، جميع لي كيسيون لي ريبونس، يعني جميع الاجوبه والاسئله مع التحليل ساليتهم. دابا مراجعه يعني شامله القصه كامله، وبالخصوص معلومات ما كايناش لداخل في القصه، يعني ما كايناش في لسان معلومات على برا ديال لاسين ديال لسان. خصكم تكونوا كتعرفوها حيت كيتحطوا بزاف في الجهوي. يعني الا كنتي بديتي تراجع دابا الجهوي، هذا الفيديو مهم ليك بزاف حيت فيه معلومات يعني على لو باراتكست. لو باراتكست يعني معلومات على برا ديال الرومون، وعاد معلومات للداخل ولكن بشويه. دونك هذا الجزء الاول، يعني المعلومات العامه، يعني كمراجعه للروايه كامله. هذا هو اول جزء. ديجا حطيت لسان كاملين، ولكن هذا في المعلومات اون جينيرال. هذا هو اول جزء، فيه معلومات على القصه ديال ليستوار كيفاش احتاجات. دونك العلاقه ما بين هاد لي بيرسوناج في هاد لي بروبليم. دونك حنا نبقاو غاديين شويه بشويه بديال لي كيسيون تاع تعرفوا وتاخذوا معلومات كامله. دونك اون فا كومونسي اون بريزونطاسيون. غادي نشوفوا واحد التقديم يعني خفيف على لوفر. لا بييس دو تhéâtre d'Antigone de Jean Anouilh ديال جون انوي est une transposition moderne. يعني هي يعني واحد يعني تعاودات ليا مودرن، يعني جديده. الاول اللي كان كاتبها سوفوكل، وهاد جون انوي جا دار واحد الترانسبوزيسيون، دار واحد النقله اخرى لأنتيغون دونك دو سيل دو ليكريفان غريك. دونك نشوفوا اون ديتاي كيلكو ديفيرونس بعض الاختلاف. دونك غنشوفوا اونتيغون ديال سوفوكل باش كتميز ليا يعني شنو هما لي كاركتير ديالها. يعني اول واحد كتبها سوفوكل، اي ابخي نشوفوا حتى الاختلاف اللي عندنا في اونتيغون ديال جون انوي. دونك سوفوكل كان كاتبها اكريت اون فير، سيتادير يعني اكريت اون فير. هاد لي فير الجمل يعني اللي كنلقاوهم في القصيده الشعريه، ماشي جمله عاديه ولكن كانت مكتوبه بلي فير. دونك الوغ كو لي فير دوف سويفر سيغتان ريغل. هاد لي يعني خصهم هاد لي فير الجمل، يعني لي فير كيتبعوا واحد القاعده معينه اون سكي كونسيرن لور ميزور اي لور كادونس، يعني كيكون فيهم واحد الايقاع، يعني واحد الريتم معين في الاخر ديال كل كلمه. بيرسوناج دان رون ايلوفي، الشخصيات اللي كانوا عنده كانوا نديروا واحد الطبقه عاليه. كان عنده اكزامبل لي روا لي رين، الملك الملكه سينيور برنس برنسيس. هادو هما لي بيرسوناج. لونغاج يعني اللغه، يعني النيفو دو لونغ اللي كان، مستوى اللغه اللي كان سوتوني، يعني ما كانش كورون ولا كان فاميلي دارجه، مي كان سوتوني سيتادير تري رافيني تري ريشيرشي. كانت عندنا موتيفاسيون ريليجيوز. Donc motivation religieuse. Opposition entre la loi des hommes. Il y a l'opposition entre la loi des hommes et la loi divine non écrite. Donc la loi des hommes, c'est-à-dire la loi humaine, est d'abord pour régler les rapports des hommes. يعني باش كنقادو les rapports des hommes entre eux، يعني ما بيناتهم. أما la loi divine يعني القانون الإلهي يعني règle ces rapports seulement selon les exigences de sa visée. يعني هادشي عنده علاقة le rapport avec Dieu، عندهم علاقة مع le Dieu. دونك هنا نشوفوا اونتيغون دو جون انوي. دونك نشوفوا الاختلاف اللي كاين. دونك هنايا عنده مكتوبه اكريت اون برونز، الاخرى كانت اون فير. هنا اون برونز سيتادير لا فورم اوردينير دو ديسكور اورال، وبيان اكري يعني لا فورم العاديه ديال لا فراز مكتوبه عاديه. بيرسوناج فولغير، عندنا البيرسوناج يعني سوقيين. فين كيتجلاو هاد لي بيرسوناج فولغير؟ في لا نوريس يعني ولي لي غارد، انهم ماشي نفس المستوى يعني الطبقه العليا. دونك لونغاج فاميلي يعني الدارجه، كيهضروا بالدارجه يعني بالنسبه ملي كنهضروا لا نوغيس واللي كاع يعني كيهضروا بالدارجه. ما كانش عندنا الدارجه في السوفوكل، كان لونغاج سوتوني. موتيفاسيون بيرسونيل. اوبوزيسيون اونتر لا ريزون ديتا اي لا ريفولت. لي زاناكرونيزم. بعد نشوفوا شنو هي اناكرونيزم. ديجا شرحه شنو هي لي زاناكرونيزم، نشوفوها دونك في من بعد دابا شويه نشوفوا اناكرونيزم. دونك كيلكو بوين كومان. نشوفوا كيلكو لي بوين كومان يعني المشتركه بينات هاد لي غومو بجوج. دونك بالنسبه للمشترك بينات هاد ديال سوفوكل و جون انوي، ابسونس دو ديفيزيون اون اكت اي اون سين، يعني ما كاينش داك التقسيم ديال الفصول ولا سين المشهد. ميم انتريغ نفس القصه. انتروداكسيون دان كور اي دان ميساجير، وعندنا لو كور اي لو ميساجير. كو في. دونك دابا نبداو لي كيسيون، نبداو غادي نمشي شويه بشويه كنتعمقوا في لي كيسيون باش نكونوا عارفين جميع المعلومات على هاد لوفر، نكونوا عارفين عليها كلشي. يعني هادو اصلا متعلقين بالاسئله ديال الفهم، ضروري من هادو كيتحطوا لكم نهار الامتحان كسؤال في الفهم.
Que fait Jean Anouilh dans son œuvre يعني شنو بغى يوصل لنا جون انوي في هاد لوفر ديالو دونك il évoque يعني كيحكي لنا دو فاسون امبيغو بواحد الطريقه غامضه يعني كيبغي يوصل لنا بواحد الطريقه غامضه لوكيباسيون الموند الاحتلال الفرنسي اللي جسدوا لينا في الشخصيه ديال كريون الى ريزيستانس يعني المقاومه جسدها في اونتيغون يعني جسد لينا هاد الشخصيات هاد المقاومه لوكيباسيون على شكل اشخاص histoire de la pièce يعني شنو هي القصة ديال لا بياس اون جينيرال كاملة نشوفوا القصة ديالها عاد نبقاو غاديين بشويه بالاسئله بالنسبه للناس اللي ما عارفينش القصه يعني علاش كتهضر ولا الاحداث مخربقين دونك هنا بحال واحد لو بتي ريزومي نعرفوا يعني هاد الاونتيغون شنو هي شنو القصه ديالها وحنا نبقاو غاديين وطالعين في لي كيسيون دونك ليستوار سويت دو ميد دوديب يعني الاسطوره ديال اوديب Antigone décide d'enterrer son frère. Antigone باغا تدفن خوها et se dresser contre Créon أنه متسمعش الكريون le roi اللي هو الملك qui a interdit de donner les devoirs funèbres وهذا الملك هذا منع من الدفن ديال بولينيس considéré comme un traître. علاش منع من الدفن ديال بولينيس حيت considéré comme un traître يعني كيعتبروه خائن دونك حنا نشوفوا لي كيسيون علاش كيعتبروا خائن وعلاش يبغى تدفنوا وشنو هما لي ريزون دونك هذا الجزء الاول ديال لي كيسيون ومازال لي كيسيون اخرين كيسكان ميد يعني شنو هو لو ميد دونك سي ان ريسي فابولو يعني واحد القصه فابولو يعني خرافي يعني جاي من الاسطوره كيل اي ليبوك دو لاكسيون دونك بعدا هاد القصه هادي عندنا الفتره ديالها يعني باش كانت كتميز يعني شنو اللي كان موازي معاها في ديك اللحظه شنو كانت دونك هذه العصور يعني العصور القديمه اونتيكيتي غريك العصور القديمه اليونانيه سيكل دونك هاد القصه في اين قرن تكتبت لينا 20 سيكل اما تكتبوا هكا على شكل 20 وبيان هكا يعني هاد الارقام 20 سيكل quel est le contexte historique يعني شنو هو الكونتكست هيستوريك يعني الحقبه التاريخيه في اللحظه اللي كانت اونتيغون يعني في داك التاريخ ديالها شنو كان في ليستوار يعني شنو كان في التاريخ في القصه دونك لوكيباسيون نازي دو لا فرانس يعني النازيه يعني احتلال ديال المانيا فرنسا دونك هنا نشوفوا يعني بغيت ندير هداك فيش دو ليكتور اللي يعني كاينه بزاف في اليوتيوب مي غير نحاول نذكركم يعني شنو هو الجونغ سيكل مي كنحاول نعطي معلومات يعني قليله ونادره ما كايناش بزاف في اليوتيوب دونك لوتور جون انوي دات اي ليو دو نيسونس اي دات دو ليو دو ديسي يعني راه هنا كتشوفوا ديال فكرتكم بها كاين لو تيب دو تكست شنو هو نوع هذا النص ارغيمونطاتيف حجاجي حيت فيه بزاف ديال لي زارغيمون ما بين كله تقريبا دي زارغيمون اونتيغون كتحاول تعطي لي زارغيمون ديالها وكتجوستيفي علاش كريون كيعطي لي زارغيمون كيقنعها كونفانكر باش غنونسي يعني تنازل على داك الشيء دونك يعني عندنا لي دومينون اكثر هي اللي كله تقريبا ارغيمونطاتيف ريغل كلاسيك يعني شنو هما لي ريغل كلاسيك اللي خصهم يتحترموا دونك دوا اوبيير يعني وتحترم هاد دوا اوبيير او برينسيپ يعني دي زونيتي عندنا ريسبي دو لا ريغل دو 3 زونيتي اللي هما لي ليو و لو طون اكسيون يعني خصهم يتحترموا هادو ريسبي دو لا ريغل دو لا بيانسيونس والاحترام ديال القاعده ديال لا بيانسيونس شنو هي لا بيانسيونس يعني ما يكونش عندنا الفيولونس العنف ولا مشاهد اباحيه ولا با دو مور سور سين هادشي ما خصوش يكون في الخشبه Pourquoi Créon a interdit l'enterrement du cadavre de Polynice علاش كريون منع الدفن ديال بولينيس يعني ملي تقتل ما بغاش يدفنو علاش parce qu'il a fait une alliance يعني دار واحد الاتحاد يعني واحد الاتفاق avec les ennemis الاعداء ديال لا فيل دو تيب كار سون فرير علاش هادشي كله لجا للعنف علاش حيت خوه ما بغاش يعطيه يحكم لو بوفوار ما بغاش يعطيه لو بوفوار كانوا متفقين ا تور دو رول ولكن خوه ما بغاش دونك ا ريفيزي دو لوي ليسي لو بوفوار pourquoi Polynice recourt à la force علاش بولينيس لجأ لا فورس القوه يعني ما يعني هاد المشاكل اللي طرات كما سبق وقلت car lui et son frère se sont mis d'accord pour gouverner à tour de rôle كانوا متفقين يحكموا à tour de rôle كل واحد عام chacun une année mais après un an لكن ملي داز عام إثيوكلين خو بولينيس refusa de céder le pouvoir ورفض يعطيه السلطه للخوه عليها بولينيس لجأ لهذيك الطريقه ونضوا المشاكل
comment Créon considérait Polynice et Étiocle. Créon كيفاش كيشوف بولينيس وكيفاش كيشوف إثيوكل، كيفاش كيعتبرهم بجوج. بولينيس est un traître كيشوفو traître c'est-à-dire يعني خائن. إثيوكل est un héros يعني بالنسبة ليه أن إثيوكل héros يعني بطل. lien entre les personnages. شنو هي العلاقة ما بين les personnages؟ donc أنتيغون et la fille d'Oedipe يعني أنتيغون بنت أوديب إيناس دو كريون يعني وبنت خت كريون. كريون هو أونكل دانتيغون يعني خالها. et le roi de Thèbes هو الملك ديال تيب. ايمون هو ولد كريون فيس دو كريون هو الخطيب ديال أنتيغون. et fiancé d'Antigone وبالنسبة للاسم المكتبتاش هي خت أنتيغون. Quel est le rapport des personnages avec la loi؟ شنو هي علاقة هاد الشخصيات هادو مع لا لوا القانون؟ دونك أنتيغون ريسبي دو لا لوا ديفين، أنتيغون كتحترم لا لوا ديفين يعني القانون الإلهي. مي كريون ريسبي دو لا لوا هيومان يعني هي بالنسبة ليها القانون الإلهي ولكن هو أي حاجة اللي عندها علاقة بالقانون ديال الناس لومانيتي. لا نوسيون دو فاتاليتي. Donc la notion de fatalité, شنو هي بعدا fatalité c'est-à-dire caractère de ce qui est fatal يعني la fatalité de la mort وكتعني لنا synonyme هو le destin يعني القدر يعني واحد la force surnaturelle يعني شي حاجة اللي هي tout ce qui arrive كاع داكشي اللي كيطرا est déterminé d'avance يعني déjà هو محدد من قبل. Antigone ne peut échapper à son destin يعني Antigone ما غاداش تهرب من الديستان ديالها القدر اللي هو la mort يعني اللي هو الموت. Quel auteur dramatique grec a présenté pour la première fois le mythe d'Antigone؟ دونك ديجا حنا قلتو لكم في الاول غير لا تحط لكم السؤال كاين بزاف ما كيفهموش بعدا السؤال وعارف الجواب كيما فاهم السؤال. شكون هو لوتور لي غريك اليوناني اللي قدم ليا أنتيغون في الاول؟ هو سوفوكل. Quel élément peut nous pousser à parler d'une écriture moderne؟ دونك يعني شنو هو الاليمون اللي كيخلينا نقولوا ان هاد ليكتور هادي راها مودرن يعني حيت تسمى تراجيدي مودرن. علاش مودرن؟ دونك دو لا بييس دو تياتر. علاش؟ حيت عندنا لي زاناكرونيزم. عندنا اناكرونيزم يعني هاد الاناكرونيزم حنا نشوفوها شنو هي التعريف ديالها وتعرفوا شنو هما هاد لي زاناكرونيزم اللي خلاونا نقولوا ان هادي راها مودرن. دونك لا كيسيون كيس كان اناكرونيزم؟ دونك confusion de date يعني واحد التلخبيط ديال التواريخ attribution à une époque de ce qui appartient à une autre يعني اللي كان في واحد الفتره وما كانش فتره يعني شنو كنقصدوا بها يعني واحد بحال هنا بحال اللي كنقولوا une erreur de chronologie qui consiste يعني à placer un concept ولا شي حاجه qui n'existait pas encore à l'époque. مثلا هنايا مثلا قلنا انستغرام ما كانش ديك الساعه باش كانت اونتيغون ولكن هو مذكور عندي يعني هذه هي اناكرونيزم. كانوا عندي واحد الكلمات كيدلوا على الاناكرونيزم في القصه شي كلمات في داك الفتره ما كانوش ولكن مكتوبين ليا. هي مثلا اون كارت بوستال هاد ليكزامبل هادو اللي عندنا في الرومو جبدناهم كاملين. اون كارت بوستال دي سوندال اون روج ا ليفر لي كارت باش كانوا كيلعبوا لي غارد. دونك هذه اناكرونيزم شي كلمات يعني ما كانش في داك الوقت. كيل est la composition de cette œuvre؟ با داكت ني دو سين يعني التركيبه ديالها واش شحال فيها من شابيط شحال فيها مثال ما فيها لا لي زاكت يعني لا الفصول لا لي سين المشاهد. à quel genre appartient cette œuvre؟ شنو هو لو جونغ ديال هاد لوفر هادي؟ دونك باينه سي اون تراجيدي مودرن. Qu'est-ce qu'une tragédie؟ شنو هي la tragédie moderne؟ Plutôt juste la tragédie c'est un genre théâtral واحد النوع théâtral qui se termine tragiquement par la mort le suicide. كاين هاد لو جونغ كيسالي لامور لو سويسيد انتحار دان او بليزيور بيرسوناج يعني في المسرحيه يقدر يسالي ديال الموت ديال شخصيه وحده ولا بزاف لي بيرسوناج. هاد اونتيغون نشوفوا لي تيم اللي فيها هي فيها بزاف ديال لي تيم. دونك يعني لي دومينون كثر يعني لا سوليتود هي كتحس بالوحده لامور لو دوفوار يعني الواجب لا فراترنيتي الاخوه لو بونور لا جوستيس لانجوستيس. دونك هادو من بين لي تيم ديال اونتيغون. quelles sont les indications temporelles يعني شنو هما المؤشرات ديال الزمن اللي كان عندي في هاد لوفر كامله؟ كانوا عندي 3 ديال لي طون اللي ذكروا ليا. اول وحده 4 دو ماتان يعني الوب كانت مع الفجر هذه كانت المحاوله الاولى باش كانت تدفن الكادافر ديال خوها. الثانيه اميدي المحاوله الثانيه باش حصلوها لي غارد و 5 كور يعني باش صافي يحكموا عليها وماتت وسالت لا بياس دو تياتر 5 كور. هنا لي روجيستر ليتيرير يعني أنا خصكم تردوا البال ما تحاولوش تخلطوا ما بين روجيستر دو لونغ حيت عندنا الروجيستر دو لونغ
اللي هما فاميليي كورون و سوتوني. هنا لو روجيستر ليتيرير أدبي. عندنا تراجيك يعني المأساة. لو روجيستر نيفو دو لونغ، حنا جينا ليها نيفو دو لونغ ولا روجيستر دو لونغ. كنقدروا نقولوا ليها نيفو دو لونغ مستوى اللغة ولا روجيستر دو لونغ. عندنا كورون يعني عادي سامبل اي بارفوا فاميلي بعض المرات دارجة، وكنا كنلقاوها بين لا نوريس ملي كانت كتهضر و لي غارد. lieu de l'action يعني معروف المكان ديال لاكسيون فين دارت الاحداث في القصر ديال تاب يعني بالي دو تاب. comment s'appelle la première scène؟ هاد لا بروميير سين اللي بداها لينا البرولوج يعني اول شخصيه جات هضرات كتقدم لنا البيرسوناج لو برولوج. دونك اول لا سين الاولى سميتها لا سين ديكسبوزيسيون. دونك لا بياس دو تياتر اون جينيرال فيها 4 ايتاب. لا سين ديكسبوزيسيون البدايه، لو نو العقده المشكل، المرحله الثالثه لي بيريبيتي سيتادير لي زيفينمون الاحداث، وفي الاخر اللي كيكون فيها لا سيتواسيون فين لو سوليسيون سيتواسيون فينال هي لو دينومون. كي بارل دونك فهاد لاسين الاولى كي بارل شكون اللي كيهضر ليا في لاسين الاولى؟ سي لو برولوج. دونك هاد البيرسوناج هذا ما معاهمش في يعني ماشي هو بيرسوناج يعني معاهم في الشخصيات عنده الدور، ولكن هي جا هضر في الاول يعني ماشي في لانتريغ ماشي في القصه. اكي صادغي ستيل مع من كيهضر دونك او بيبليك مع الجمهور، وكنا عرفنا كيهضر مع الجمهور باش كان كيهضر معاهم وقال لهم فو يعني فو غادي تشوفوا غادي دونك كان كيوجه لهم الهضره برونون بيرسونيل فو. quel est le rôle du prologue؟ شنو هو الدور ديال البرولوج؟ دونك il fournit les indications nécessaires كان كيعطينا معلومات على القصه كامله pour suivre et vivre l'action de la pièce. يعني كيقدم لنا البيرسوناج عطانا معلومات يعني على البيرسوناج شخصيات الكاركتر ديالهم. que représente-t-il؟ شنو قدم لينا؟ bien sûr il nous présente قدم لينا les différents personnages de l'histoire. قدم لينا كاع الشخصيات كاملين المختلفه ديال القصه، الكاركتر فيزيك اي مورال ديالهم. دونك القصه ديالهم عطيني حتى الجمهور معلومات. comment vous paraît la présentation des personnages؟ دونك هو قدم لنا بيرسوناج هنا قال كومون فو باري كيفاش بانت ليك هاد البريزونطاسيون ديال البيرسوناج اللي قدمهم لينا كيفاش بانت لينا. دونك بريزونتي دو بلوز امبورطون او موان امبورطون، قدموا لنا من اهم شخصيه حتى الاقل شخصيه. يعني بدا لينا باش بما بدا بأونتيغون يعني واللي هي اهم شخصيه. لي طون فيربون شنو هما لي طون فيربون اللي عندنا بزاف ديال لي طون، ولكن لي دومينون اكثر اللي مهيمنين هو لو بريزون دو لانديكاتيف اللي كنحتاجوه بزاف لو ديالوج، ولو كونديسيونيل يعني بور اكسبريمي لانسيرتيتود باش كتعبر على لانسيرتيتود لو دوت لو بليزير لو سوي التمني. هادشي اللي كنستعملو لو كونديسيونيل كان عندنا بزاف.